السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا وياكم في شرح جديد. شرحنا لهذا اليوم عن تطبيق أو برنامج الانستغرام. اليوم راح نشرح طريقة إعادة نشر story أي شخص في ال story الخاص بك أو الخاص عندك، يعني إعادة مشاركة لل story في الانستغرام. لكن قبل ما أبدأ بالشرح، أتمنى منك الاشتراك بالقناة أولا، تفعيل زر الجرس ثانيا حتى يصلك كل ما هو جديد، كذلك الضغط على علامة ال like الفيديو كدعم منك لي. أولى الخطوات اللي راح نسويها، راح نتوجه إلى تطبيق أو برنامج الانستغرام بهذا الشكل، بعدين تروح إلى story اللي تحب تسوي له إعادة مشاركة عندك في ال story الخاص بك. سابقا اكو طريقة مباشرة لعمل هذا الشيء، لكن الآن ماكو طريقة. الطريقة الوحيدة راح ناخذ screen لل story، بعدها اتوجه لل story مالتي واضيف هذا ال story اللي اخذ له screen، وعندي هنا خيار: يا اما اسوي له tag او mention، او ما تحب تسوي له tag او mention، هذا يبقى لك الخيار. هذا اللي حبيت اقوله بخصوص هذا الموضوع. لهنا وصلنا الى نهاية الشرح، اتمنى كان الشرح مفيد. لا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يصلك كل ما جديد. شكرا لكم على حسن المشاهدة وعلى حسن المتابعة.